السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم حسن من سونيك سمارت سوليوشن، والنهاردة معانا فيديو جديد لسنوف دي اي واي مود. سنوف ضافت لنا نظام الدي اي واي اللي هو مقابل لنظام تاساموتا اللي احنا عملنا له فيديو قبل كده، مع مميزات جديدة هنحاول نستكشفها مع بعض. احنا حاليا دلوقتي مركبين القطعة، معانا السورس الباور في اطراف تشغيل، ومعنا اطراف الكهرباء، ومعنا اطراف سويتش الفيزيكال. هنوصف بالطريقة المتعارف عليها. نفتح برنامجنا ايوي لينك وهنشغل القطعة. هندوس 5 ثواني على المفتاح فيزيكال وهنضيف القطعة معانا. معانا شوية إرشادات لازم ناخد بالنا منها، إن إحنا بعد إضافة القطعة بيجب علينا إن إحنا بنعمل آخر أبديت فيرجن 3.3 عشان نقدر نخش على الدي اي واي مود. هنسمي القطعة معانا ميني. تمام، معانا القطعة شغالة. مفتاح الفيزيكال شغال معانا. نتأكد ان معانا اخر فيرموير 3.3 زي ما حضراتكم شايفين، لاست فيرجن، اخر اصدار معانا نقدر نشتغل منه. تمام. الخطوة اللي بعد كده ان احنا هنطفي باور اوف وهنفتح معانا القطعة. هتلاقي في مكان لجمبر زي ما حضراتكم شايفين. هنضيف الجمبر وهنقفل القطعة تاني. الخطوة اللي بعد كده هتلاقوا في لينك عندكم اسفل الفيديو في جيت هاب ايتد سنوف ديفايس دي اي واي مود، وهنا هننزل الجروب ده من عن طريق ملف الداونلود. داونلود زيب. ابتدى عندنا الملف ينزل، هننتظر لحد الداونلود ما يخلص معانا. في خطوات اساسيه في لينك تاني برضو هنضيفه لكم، ان احنا لازم يكون عندنا الشبكه هنسميها الواي فاي اس اس دي، هنسميها سنوف دي اي واي، والباسورد الخاصه بالشبكه هنحط الباسورد الخاصه بيها 2017 06 18 اس ان. دول هنسميهم يا اما نعمل موبايل هوت سبوت، او الواي فاي اللي موجود عندنا نسمي اسم الواي فاي سنوف دي اي واي ونخلي الباسورد دي، لان دي اللي هتشوفها معانا سنوف ميني. يبقى عندنا اختيارين. الاختيار الاول ان انا اعمل موبايل هوت سبوت، او ان انا اغير اسم الشبكه عندي في الواي فاي الموجود عندي في المكان، اذا كان راوتر او اكسس بوينت بسنوف دي اي واي، واغير برضو الباسورد بالباسورد دي، لان دي بس اللي هتشوفها معانا، ونقدر نعمل لها تعديل بعد ما نخلص الشغل الخاص بينا. عندنا الملف نزل. تمام، ملف اهو هنشتغل عليه. هنخش على تولز، هنتلاقي الملف عندنا. لازم نعمل له اكستراكت الاول. تمام، بس عشان نقرب المعلومة اكتر ويبقى الشغل عندنا اسرع. ننزل الملف.
هنبقى جاهزين. احنا حاليا دلوقتي ركبنا الجامبر، هنركب الباور وهنشغل البرنامج. القطع حاليا دلوقتي تعمل سيرش على الشبكة. تمام. بعد ما ركبنا دي اي واي مود هنلاقي دلوقتي ان القطعة عندنا اونلاين، نقدر نفتح ونقفل بالطرق العادية بتاعتنا جدا. لكن الابليكيشن زي ما حضراتكم شايفين الوضع فيه اوف. احنا عملنا دلوقتي الابليكيشن عشان نقدر نتحكم فيه كده. احنا خرجنا بره اي وي لينك بالكامل، وشغلنا بالكامل حاليا دلوقتي من خلال الكمبيوتر من نظام دي اي واي، ونقدر نعرف منه الستاتيو. الحالة بتاعتنا هنا اوف اهي موجودة عندنا بالاخضر، ولو عملنا اون الحالة هتتغير، واللون هنا برضو بيديني اللون الخاص بينا اللي هو البيربل ده تقريبا. هنطفي هنشغل. تمام. وهنقدر نعمل نظام الانيتشنج لو محتاجين. هنقدر نستعمل المميزات اللي موجودة عندنا على الشاشة بالكامل. وفي ميزة هنا موجودة قوية جدا ان انا هقدر اشوف كل الديفايس اللي موجودة عندي على سيستم الدي اي واي لايف من خلال الكمبيوتر، واقدر اتحكم فيه واعرف الستاتيو الخاصة بيه. وهنا من خلال تشينج اس اس اي دي اختار اول حاجة ديفايس وتشينج اس اس اي دي. هنا اقدر اغير اليوزر نيم الباسورد باي شبكه انا محتاجها، عشان ما يبقاش عندي نفس اليوزر نيم الباسورد الخاصين بسنوف اللي احنا كتبناهم من شويه، سنوف دي اي واي ونفس الباسورد. بقدر دلوقتي اعدل على القطعه واكتب اليوزر نيم الباسورد اللي انا محتاجهم اهو، وهيتسجلوا على القطعه بشكل مباشر. طيب هنجرب حاجه جديده دلوقتي، ان احنا هنشغل اكتر من قطعه مع بعض. هنقوم بنفس الخطوات. معانا سنوف ميني قطعة تاني جديدة، واوريدي مركبين الجامبر داخل. تمام. ظهر معاكم اهو بشكل مباشر على الشاشة. والستاتيو اوف دي اون او ندي اوف في الحال. ونقدر نعمل انيتشنج مود خاص بينا. ممكن نعمل سيلكت اول لو هنختار كل مجموعة، او كانسل. اللون حاليا بيتغير في المنطقة دي. سيلكت اول. ممكن نخش هنا على بيتش انيتشنج مود ونغير المود اللي احنا عايزينه. هنفترض ان الدقايق 0 والثواني 5 ثواني، وهندي اوكي. زي ما احنا شايفين دلوقتي بعد ما شغلت 5 ثواني وهيشتغل انيتشنج مود. عايزين نلغيه هنقدر نلغيه. انيتشنج مود اوف، ونشغل عادي الوضع بتاعنا اللي ما فيهوش اي مشكله خالص في الشغل. طبعا نقدر نشغل الكل اون واوف نفس، يعني اختار المجموعه بالكامل وهديها اغلاق، او المجموعه بالكامل وهديها ايقاف، او هعمل سيلكت لجزء واحد واشتغل عليه او اطفيه. تمام. ده كده كان معانا دي اي واي مود، وبنقدر نعمل بيه براوزنج لكل الاجهزه اللي موجوده عندنا ونشتغل عليها بشكل مباشر، او نشتغل انيتشنج مود اللي هو بيشتغل عدد ثواني او عدد دقائق معينه بيرجع بيغلق تاني. ونقدر نخش على البريس هنا فريش ماشين، ونقدر نحط الفيرموير انبوت فيرموير. في الحاله دي طبعا هنعوز ملف البن هننزله من على الموقع الخاص بينا عشان لو حابين ننزل برنامج تساموتا. بس في الحاله دي احنا بنستغنى عن الوضع الخاص بايوي لينك بالكامل. طب احنا دلوقتي لو حابين نرجع لايوي لينك هنفتح القطعه من تاني ونشيل الجامبر اللي موجود ونضيف التوصيف الخاص بيها. وبالتالي احنا عندنا دلوقتي اوبشن ان احنا عايزين نشتغل دي اي واي مود من خلال الكمبيوتر هنشتغل. عايزين نرجع تاني لايوي لينك هنشيل الجامبر ونوصف القطعه ونضيفها وهتشتغل معانا بشكل مباشر. لكن لو انا ضفت الفيرموير من خلال الاوبشن اللي موجود عندنا هنا، في الحاله دي انا بستغنى عن برنامج ايوي لينك بالكامل وبشتغل على تساموتا فقط لا غير.
وده الفرق اللي موجود عندنا من DIY مود الخاص بسونوف وتشغيل من خلال برنامج تاساموتا. حضرتك بتشوف الاختيار المناسب ليك في السمارت هوم اللي هتحب توفره للعميل، وبالتالي تقدر تشتغل عليه. كان معاكم حسن من سونيك سمارت سوليوشن، وأشوفكم إن شاء الله في تعديل جديد أو إضافة جديدة من إضافات سنوف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.